لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ملي كنت راني مريضه، العينين عليا، الهضرة عليا، اللي ما ولاش يهدر ولا يهدر. دروك حتى صحاباتي بغاو يدوروا عليا، l'entourage كليتوه، حتى درتو لي دروك حتى برامي. يا صوفيا نعلي الشيطان، نعلي الشيطان يا اختي. على راكم تاع تجبدوا لي في واحد الصوالح vraiment مرضى، درتوا لي تا برامي. هذا بقى لي غير رامي يا بنيتي، راكم يواسيني ويصبرني وكاع ليا لي انا شاني دايرت لكم. والله ماني منجمه، والله ماني منجمه. لا اله الا محمد رسول الله. دوك صحاباتي داروا عليا، انا ما فهمش دروك، والله ماني منجمه. هذا الصوالح له داري رامي، مانيش عارفه انا يتلاقى معاك، مش عارفه اش داير. انا ما نحوش نفهم، انا ما نحوش نفهم passé تاع السيد. انايا ليس سهل تلاقى معاك، انا هو هذا اللي هضره، انت كتقولي هضره يا اختي انا ما فهمتش. انا دوك الحقيقة هذوك بيتركبوا عليا الحلوة، بيتكتلوني، او ساعة تجيبوا لي خبر ماشي مليح. دروك صاي دروك رامي ثاني جبتي لي خبر على دوك ماشي مليح. هو دوك عيط له قال لي هضره وانت قلتي هضره، وهو تنرفا عليا، وانا vraiment كي عيط vraiment كال حبيت ناكله. وصوفيا دوك شفت ذاك ال statut خلعت، ولا لا خلعت اختي. الا كان نيشان شوفي صوفيا، ولا كان مشي نيشان خصي حسبي الله ونعم الوكيل. هذا اللي نقوله، هذا اللي نقوله اختي. نعلي الشيطان حمبوكي، خلونا tranquille لا نحمبوكم. شوفوا اني باغي les abonnés تاوعي كاع اللي يتبعني هنايا يروح يدخل عند صوفيا يقولها غنى على الشيطان، parce que vraiment والله ماني مآذي، parce que عييت ما نفهم فيها، هي مش عارفه كي باغي تفهمها، ما باغاش تفهم. انا براسك parce que خي ما نعرفش شعلتها معاها، وانا مش vraiment غادي نزبلها معاها، هاي اللي فيها في هاي. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ملي كنت راني مريضه، العينين عليا، الهضرة عليا، اللي ما ولاش يهدر ولا يهدر. دروك حتى صحاباتي بغاو يدوروا عليا، l'entourage كليتوه، حتى درتو لي دروك حتى برامي. يا صوفيا نعلي الشيطان، نعلي الشيطان يا اختي. على راكم تاع تجبدوا لي في واحد الصوالح vraiment مرضى، درتوا لي تا برامي. هذا بقى لي غير رامي يا بنيتي، راكم يواسيني ويصبرني وكاع ليا لي انا شاني دايرت لكم. والله ماني منجمه، والله ماني منجمه. لا اله الا محمد رسول الله. دوك صحاباتي داروا عليا، انا ما فهمش دروك، والله ماني منجمه. هذا الصوالح له داري رامي، مانيش عارفه انا يتلاقى معاك، مش عارفه اش داير. انا ما نحوش نفهم، انا ما نحوش نفهم passé تاع السيد. انايا ليس سهل تلاقى معاك، انا هو هذا اللي هضره، انت كتقولي هضره يا اختي انا ما فهمتش. انا دوك الحقيقة هذوك بيتركبوا عليا الحلوة، بيتكتلوني، او ساعة تجيبوا لي خبر ماشي مليح. دروك صاي دروك رامي ثاني جبتي لي خبر على دوك ماشي مليح. هو دوك عيط له قال لي هضره وانت قلتي هضره، وهو تنرفا عليا، وانا vraiment كي عيط vraiment كال حبيت ناكله. وصوفيا دوك شفت ذاك ال statut خلعت، ولا لا نخلي حتى اختي. الا كان نيشان شوفي صافية، ولا كان مشي نيشان خصي حسبي الله ونعم الوكيل. هذا اللي نقوله، هذا اللي نقوله اختي. نعل الشيطان حمبوكي، خلونا tranquille لا نحمبوكم. شوفوا اني باغي les abonnés تاوعي كاع اللي يتبعني هنايا يروح يدخل عند صوفيا يقولها غنى على الشيطان، parce que vraiment والله ماني مأذي، parce que عييت ما نفهم فيها، هي مش عارفه كيف تفهمها، ما باش تفهم. انا براسك parce que خي ما نعرفش شعلتها معاها، وانا مش vraiment غادي نزبلها معاها. هاي اللي فيها في هاي. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ملي كنت راني مريضه، العينين عليا، الهضرة عليا، اللي ما ولاش يهدر ولا يهدر. دروك حتى صحاباتي بغاو يدوروا عليا، l'entourage كليتوه، حتى درتو لي دروك حتى برامي. يا صوفيا نعلي الشيطان، نعلي الشيطان يا اختي. على راكم تاع تجبدوا لي في واحد الصوالح vraiment مرضى، درتو لي تا برامي. هذا بقى لي غير رامي يا بنيتي، راكم يواسيني ويصبرني وكاع ليا لي انا شاني دايرت لكم. والله ماني منجمه، والله ماني منجمه. لا اله الا محمد رسول الله. دوك صحاباتي داروا عليا، انا ما فهمش دروك، والله ماني منجمه. هذا الصوالح له داري رامي، مانيش عارفه انا يتلاقى معاك، مش عارفه اش داير. انا ما نحوش نفهم، انا ما نحوش نفهم passé تاع السيد. انايا لا يسهل تلاقى معاك، انا هو هذا اللي هضره، انت كتقولي هضره يا اختي انا ما فهمتش. انا دوك الحقيقة هذوك بيتركبوا عليا الحلوة، بيتو تكتلوني، او ساعة تجيبوا لي خبر ماشي مليح. دروك صاي دروك رامي ثاني جبتي لي خبر على دوك ماشي مليح. هو دوك عيط له قال لي هضره وانت قلتي هضره، وهو تنرفا عليا، وانا vraiment كي عيط vraiment كال حبيت ناكله. وصوفيا دوك شفت ذاك statut خلعت، ولا لا خلعت اختي. الا كان نيشان شوفي صوفيا، ولا كان مشي نيشان خصي حسبي الله ونعم الوكيل. هذا اللي نقوله، هذا اللي نقوله اختي. نعل الشيطان حمبوكي، خلونا tranquille لا نحمبوكم. شوفوا اني باغي les abonnés تاوعي كاع اللي يتبعني هنايا يروح يدخل عند صوفيا يقولها غنى على الشيطان، parce que vraiment والله ماني مأذي، parce que عييت ما نفهم فيها، هي مش عارفه كيف تفهمها، ما باش تفهم. انا براسك parce que خي ما نعرفش شعلتها معاها، وانا مش vraiment غادي نزبلها معاها. هاي اللي فيها في هاي.